بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. معكم ميرفت ياقوت ادمن جروب كروشيه الاميرات. النهارده باذن الله هنشتغل مع بعض طريقة عمل بونشو سهل جدا، شكله حلو كمان في اللبس. انا هنا منفذاه المقاس 6 سنين. طبعا انت تقدري تنفذيه بالمقاس اللي انت عايزاه، بانك تاخدي مقاس دوران الراس وتعملي سلسال يقبل الاسم على 10 وتشتغلي معايا زي الفيديو، وان شاء الله يكون الشرح واضح باذن الله. الغرز المستخدمة هنا غرزة الصدفة بالشكل اللي انت شايفاه ده، بتديكي تفريعات شكلها جميل. بس هنا غرزة الصدفة بغرزة الكلاستر من عمود بلفتين، يعني زي ما انت شايفة كده الصدفة بغرزة الكلاستر. انا هنا نفذته بخيط اليز سكريم. انت طبعا تقدري تنفذيه باي خيط صوف او قطن حسب ما انت هتلبسيه، سواء في الصيف او في الشتاء. يفضل طبعا الخيط لو صوف يكون خيط ناعم عشان يبقى طري معاكي في اللبس، وكمان بيفضل انه يكون متوسط السمك. انا هنا استخدمت معاه ابره مقاس 3 فادتني الشكل اللي انت شايفاه ده. تمام، يلا بينا ننفذ ان شاء الله مع بعض البونشو. يا رب الشرح يكون واضح ليكي باذن الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي سلسال بمقاس دوران الراس اللي انت عايزاه يكون يقبل الاسم على 10، يعني بتفضلي تكرري 10 سلاسل لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه. انا هنا هشتغل 90 سلسلة، فهعمل عقدة البداية وهشتغل 90 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انا هكرر لحد ما يبقوا 90 وانت هتكرري لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه. بعد ما بتوصلي للمقاس اللي انت عايزاه بتظبطي السلاسل كده عشان ما تلفش منك وانت بتشتغلي، تظبطيها وبتجيبي اول سلسله وتدخلي جواها وتقفلي بمنزلق. هنا السطر كله هنمشيه عباره عن اعمده بلفه، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهتاخدي لفه على الابره وهتدخلي على كل سلسله تشتغلي جواها عمود بلفه كده، عمود، التاني، التالت، هتفضلي جوه كل سلسلة هتشتغلي فيه عمود بلفة. هتفضلي تلفي على السطر كله كده عمود بلفة جوه كل سلسلة. هتكرري كده لحد ما توصلي لاخر السطر، هتكوني اشتغلتي السطر كله اعمدة بلفة. بعد ما تشتغلي السطر كله اعمدة بلفة هتدخلي على اول سلسلة من سلاسل الارتفاع وهتقفلي بمنزلق. ده كده هيبقى شكل السطر عندك. السطر التاني ده هنعتبره هو السطر الاول من الشيل، يعني من البونشو، فانت هترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم عمود بلفتين. وهنا احنا هنشتغلوا صدفة من 4 اعمدة، 4 سلاسل 4 اعمدة، بس هنا الاعمدة بغرزة الكلاستر، يعني هتعملي غرزة كلاستر 4 سلاسل غرزة كلاستر. فانت هنا هتاخدي لفتين على الابرة وهتدخلي على اول عمود وهتشتغلي عليه غرزة كلاستر من عمود بلفتين، يعني هتاخدي لفتين من عمود ولفتين وهتسيبي لفة على الابرة. هتاخدي لفتين على الابرة وتدخلي تعملي العمود بلفتين التاني وتسيبي لفة على الابرة، وبعدين تاخدي لفتين وتدخلي في نفس المكان على نفس العمود، وهتاخدي من العمود لفتين لفتين وتسيبي لفة على الابرة. كده بالاربع سلاسل يعتبر عندك 4 اعمدة بلفتين، هتاخدي الاربع لفات كده مع بعض. تمام، هتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4، وهتشتغلي غرزة كلاستر او غرزة عنقود او غرزة حمصة من 4 اعمدة بلفتين. هتاخدي لفتين على الابرة وهتدخلي على نفس العمود هتشتغلي 4 اعمدة. ده كده اول عمود هتاخدي منه لفتين لفتين وبتسيبي لفة على الابرة ايا كان عدد لفات العمود. هنا هتسيبي لفة واحدة بس على الابرة. هتاخدي لفتين على الابرة وهتدخلي هتشتغلي تاني عمود، هتاخدي لفتين لفتين وتسيبي لفة على الابرة. تاخدي لفتين على الابرة وتدخلي على نفس العمود وتشتغلي تالت عمود، ولفتين وتدخلي في نفس العمود تشتغلي رابع عمود. كده عندك 5 لفات على الابرة، 4 بتوع الاعمدة واللفة الاساسية هتاخديهم ال5 مع بعض بسحبة واحدة كده. ودي كده عندك الصدفة اللي بغرزة الكلاستر، عبارة عن 4 اعمدة بلفتين، 4 سلاسل 4 اعمدة بلفتين.
كده انا هسميها صدفه، عشان لما اجي اكلمك بعد كده واقول لك هتعدي كام هقول لك هتعدي كام صدفه. انت كده فهمتي ان الصدفه بغرزه الكلاستر في البونشو. هتشتغلي 4 سلاسل، ودول هيبقوا الفرق بين الصدفه والصدفه. هتاخدي لفتين على الابره وهتعدي عمود 2 3 4 وهتدخلي على الخامس، يعني هتسيبي 4 اعمده وهتدخلي على العمود الخامس، تكرري نفس الصدفه اللي هي عباره عن 4 عمود بلفتين بغرزة الكلاستر، وبعدين 4 سلاسل، 4 عمود بلفتين بغرزة الكلاستر. دي كده الصدفة. هتعملي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وفي نفس المكان هتاخدي لفتين وهتدخلي على نفس العمود، هتشتغلي غرزة كلاستر. غرزة الكلاستر سهلة جدا، بتاخدي لفتين وبتسيبي لفة على الإبرة، وتشتغلي العمود التاني وتاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، والتالت تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، والرابع تاخدي لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. كده عندك 5 لفات. هتاخدي ال5 لفات بسحبة واحدة كده، وهتشتغلي بعدهم 4 سلاسل، 1 2 3 4. دي كده شكل غرزة الكلاستر عندك. وقلنا هنا الصدفة بغرزة الكلاستر. هتاخدي لفتين على الإبرة وهتعدي 1 2 3 4، وجوه ال5 هتشتغلي غرزة الكلاستر، يعني هتكرري نفس الصدفة دي هتكرريها هنا. هتفضلي ماشية السطر كله عبارة عن صدفة من غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل، وغرزة الكلاستر هنا من 4 أعمدة والعمود منها بلفتين زي ما انت شايفة كده. هتفضلي تكرري 4 سلاسل، وهتكملي الصدفة اللي هي غرزة الكلاستر التانية اللي من 4 أعمدة بلفتين بالشكل ده. تمام. هتفضلي تكرري كده السطر كله. هتسيبي 4 أعمدة وتدخلي في الخامس تشتغلي غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل بالشكل اللي انا اشتغلته معاكي ده. هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما بتشتغلي 4 سلاسل هتدخلي جوه ال4 سلاسل وهتقفلي بمنزلقة. تمام. هنا انت هتعدي عدد الصدفات هتلاقيه عدد زوجي. انا هنا اشتغلت 90 سلسلة، هقسم ال90 على 5 هيطلعوا 18 صدف. فانت هتقسمي عدد السلاسل اللي انت عملتيها على 5 هيطلع عندك عدد الصدفات. هتعديهم لقيتيهم زوجي وبنفس العدد، يبقى انت كده ماشيه مظبوط. انا هنا عدد الصدفات لو عندي 18، فانا هعمل ايه؟ هعلم من اول صدفه وهعلم من نص الصدفه. يعني هتشوفي انت عندك اول صدفه وهتشوفي نص عدد الصدفات كام وهتعلمي عنده. فانا هنا هجيب ماركر، او انت هتجيبي ماركر او فتلتين عندك تعلمي بيهم. اول حاجه هتيجي عند اول صدفه عملتيها وهتدخلي جوه ال4 سلاسل كده وهتعلمي. تمام. انا هنا عندي 18 صدفه، يعني نصهم 9، فهعمل علامه هنا وعلامه على رقم 9. يعني هتحطي على علامه على الاولى وهتعدي 1 2 3 4 5 6 7 8. انا هحط على ال9، انت هتحطي على الرقم اللي طلع لك. تمام. يعني على نص الصدفات. لما هتيجي تتأكدي هتلاقي ان عندك من هنا عدد الصدفات قبل العلامة نفس عدد الصدفات بعد العلامة. يعني انا هنا هلاقي 1 2 3 4 5 6 7 8، وبعد العلامة هلاقي 1 2 3 4 5 6 7 8 لحد العلامة التانية. تمام. انت برضو هتعدي هتلاقي العدد ده هو العدد ده، يبقى انت كده ماشية صح. احنا ليه بنعمله علامة؟ عشان هنبدأ هنا نعمل تزويد في الجنب ده وتزويد عند العلامة التانية، وده اللي هيخلي البونشو يديكي الشكل المثلث من الجنبين. فانت هنا هترتفعي 4 سلاسل، وهنا احنا هنشتغل عند الجزء اللي فيه التزويد هنشتغل 4 صدفات بين 4 غرز كلاستر بين كل غرزة وغرزة 4 سلاسل. فاحنا هنا هنشتغل 4 كده. هشتغل في اول واحدة ارتفعت 4 سلاسل قيمة عمود بلفتين، هاخد لفتين على الابرة وهدخل اشتغل اول عمود اللي هو يعتبر تاني عمود، هاخد منه لفتين واسيب لفة على الابرة، وهشتغل تاني عمود هاخد لفتين على الابرة، وبعدين اخد لفتين واسيب لفة على الابرة، وبعدين اشتغل تالت عمود اللي هو يعتبر الرابع باعتبار ان ال4 سلاسل عمود.
كده اشتغلته، هاخد الايه الاربع لفات مع بعض. احنا عندنا في الاول بس اللي بيطلع 4 لفات عشان مفيش اللفه الاساسيه. اللفه الاساسيه عندنا هنا بنعتبرها عمود. فانت كده عملتي اول غرزه كلاستر. هتشتغلي 4 سلاسل وهتشتغلي التانية، وانا هشتغلها معاكي هنا بشويش عشان خاطر لو انت مركزتيش معايا في الاول. كده احنا خدنا لفتين على الابره، هتدخلي وهتعملي اول عمود، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفه على الابره، وايا كان عدد لفات العمود بتسيبي لفه واحده بس على الابره في غرزه الكلاستر. كده خدنا لفتين على الابره، هندخل نعمل تاني عمود. خدنا لفتين لفتين وسيبنا لفه على الابره، هناخده لفتين على الابره وندخل نعمل تالت عمود. خدنا لفتين لفتين وسيبنا لفه على الابره، خدنا لفتين على الابره وهندخل نعمل رابع عمود. هناخده لفتين لفتين. كده عندنا 5 لفات على الابره، 4 بتوع الاعمده وواحده اساسيه. تاخديهم كلهم كده، تسحبي بالابره سحبه واحده كده بتاخديهم. كده بقى عملتي غرزتين كلاستر. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتاخدي لفتين على الابره وهتدخلي في نفس المكان جوه ال4 سلاسل اللي عليهم العلامه، وهتشتغلي غرزه الكلاستر الثالثه. احنا هنا هنشتغل 4 غرز كلاستر، بين كل غرزه وغرزه 4 سلاسل، وقلنا ده اللي هيدينا شكل المثلث للبونشو. كده احنا اشتغلنا 4 اعمده، هناخد اللفات كلها مع بعض. كده اشتغلنا 3 غرز كلاستر، فاضل واحده. هنشتغل 4 سلاسل وهناخده لفتين على الابره وهندخل في نفس المكان، هنشتغل غرزه الكلاستر الرابعه. كده عملنا عمود 2 3 4 وهناخده اللفات كلها مع بعض. كده انت اشتغلتي 4 غرز كلاستر، 1 2 3 4، بين كل غرزه وغرزه 4 سلاسل، يعني عندك 3 من ال4 سلاسل. تمام، ده فين؟ فوق العلامه. اما الباقي كله هتشتغليه غرزه كلاستر جوه ال4 سلاسل لحد ما توصلي للعلامه التانية. هتكرري نفس اللي هنعمله اللي احنا عملناه دلوقتي. هتعملي في الاول 4 سلاسل وهتاخدي لفتين على الابره وهتدخلي، هتعدي من فوق ال4 سلاسل دول وبتدخلي بتشتغلي الشغل كله جوه ال4 سلاسل اللي بين غرزتين الكلاستر، يعني اللي جوه الصدف. هتشتغلي اول غرزه كلاستر من 4 اعمده، العمود بلفتين، وبعدين 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتاخدي لفتين على الابره وهتدخلي تعملي غرزه الكلاستر التانية. عندك الصدفه هنا بغرزه الكلاستر، غرزة الكلاستر ب4 أعمدة، والأعمدة هنا بلفتين. تمام، عملنا كده 4 أعمدة. هناخده لفات مع بعض وهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتكرري الجزء ده كده جوه كل 4 سلاسل، صدفة من 4 أعمدة بلفتين، 4 سلاسل 4 أعمدة بلفتين بغرزة الكلاستر. وعند ما هتوصلي للعلامة التانية هاجي اوريكي هنشتغل ازاي. بعد ما اشتغلنا التزويد عند العلامة وبعدين اشتغلنا الصدفات كده على كل صدفة صدفة جوه ال4 سلاسل، عند ما هتوصلي للعلامة هتشتغلي نفس التزويد اللي هو 4 من غرزة الكلاستر، بين كل غرزة وغرزة 4 سلاسل. هتعملي أول غرزة من 4 أعمدة، العمود بلفتين. كده عملنا أول واحدة. هتشتغلي 4 سلاسل وهتعملي التاني في نفس المكان جوه ال4 سلاسل اللي عليهم العلامة. ما تغلطيش وتعملي جوه 4 سلاسل تانيين جوه اللي عليهم العلامة. كده تاني غرزة كلاستر، تعملي 4 سلاسل وهتشتغلي تالت غرزة كلاستر. بتوسعي لنفسك كده، بتضمي غرز الكلاستر على بعض عشان تعرفي تشتغلي. كده دي تالت غرزة كلاستر، تالت عمود اسفة. كده اشتغلنا 3، فاضل واحدة. هنشتغل الاول 4 سلاسل، 1 2 3 4. هنعمل لفتين على الابرة وهنشتغل رابع غرزة كلاستر. هناخد كل عمود ناخد منه لفتين لفتين ونسيب لفة على الابرة لحد ما يبقى عندنا على الابرة 5 لفات.
هناخد اللفات كلها مع بعض. كده اشتغلنا 4 غرز كلاستر، بين كل غرزة وغرزة 4 سلاسل، يعني يعتبر اشتغلنا صدفتين. تمام، هنشتغل 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهتكملي هتدخلي جوه ال4 سلاسل وهتشتغلي جواهم، هتشتغلي غرزة كلاستر من 4 أعمدة. دي كده الأولى. أنا بشتغل معاكي بسرعة عشان انت خلاص كده عرفتي غرزة كلاستر بتتعمل ازاي. هتشتغلي 4 سلاسل وهتشتغلي غرزة الكلاستر التانية عشان تكملي بيها الصدفة اللي هي عبارة عن غرزة كلاستر من 4 أعمدة، 4 سلاسل، غرزة كلاستر من 4 أعمدة، والعمود هنا بلفتي. تمام كده. يبقى انت كده بقى عندك في النص من هنا زيادة وفي النص من هنا زيادة. تمام، هتكملي كده فوق كل صدفة، فوق كل صدفة صدفة لحد ما توصلي لحد الاخر السطر. هنيجي نقفل مع بعض. اخر السطر بعد ما تشتغلي 4 سلاسل هتدخلي جوه ال4 سلاسل وهتقفلي بمنزلقة. تمام، وده كده شكل السطر عندك، وكده بدأ يتحول عندك لشكل المثلث من قدام ومن ورا زي ما انت شايفة كده، عشان احنا هنا بنزود في نص الشغل. تمام، الغرزة هي تكرار لسطرين، السطر ده هو السطر الأول منها، والسطر التاني اللي هشتغله معاكي دلوقتي. هترتفعي 4 سلاسل وهتشتغلي هنا صدفة من غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل، والغرزة هنا من 4 أعمدة بلفتين. هتشتغلي أول غرزة، واحنا قلنا في أول السطر تملي بيبقى ال4 لفات دول بنعتبرهم عمود، يعني تملي بنشتغل 3 أعمدة والأربع سلاسل دول بيعتبروا أول عمود. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، هتاخدي لفتين على الإبرة وهتشتغلي جوه ال4 سلاسل تاني غرزة كلاستر عشان تكملي الصدف. كده دي تاني غرزة كلاستر، اشتغلنا تاني عمود، هنشتغل تالت عمود ورابع عمود. تمام، هنا هنشتغل جوه ال4 سلاسل غرزة صدفة، اللي هي الصدفة هتشتغليها على ال4 سلاسل الأولى والتانية والتالتة، يعني مش هتشتغلي زي الباقي كده تشتغلي 4 سلاسل وتسيبي ال4 سلاسل اللي تحتهم، لا هنا بتشتغلي جوه التلات 4 سلاسل. فهنا هنشتغل 4 سلاسل وهندخل جوه ال4 سلاسل اللي بعدهم على طول، وهتشتغلي تاني صدفة، ومن هنا هو اللي بيجيب التزويد معانا، يعني زادت معاكي صدفة من الجنب ده وزادت معاكي صدفة من الجنب ده. هتشتغلي 4 أعمدة و4 سلاسل، 1 2 3 4، هتاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي تشتغلي تاني غرزة كلاستر من الصدف، عبارة عن 4 أعمدة. معلش الغرزة الإبرة بتزيق من الحر. كده بقى عندك صدفتين، واحدة على أول 4 سلاسل وواحدة على تاني 4 سلاسل، هنشتغل واحدة على تالت 4 سلاسل، بس الأول هتشتغلي ال4 سلاسل اللي بين الصدفتين. هتشتغلي تالت صدفة من 4 أعمدة، 4 سلاسل، وهتعملي غرزة الكلاستر التانية اللي من 4 أعمدة. وانت عرفتي خلاص غرزة الكلاستر بتتعمل ازاي، وعرفتي ان هنا من 4 أعمدة وبينهم 4 سلاسل. تمام كده، يبقى انت هنا ده تاني سطر عندك. انت هنا في الاول كنت اشتغلتي 4 غرز كلاستر بينهم 4 سلاسل، فبقى عندك 3 من ال4 سلاسل. في السطر اللي بعده بتشتغلي على ال3 من ال4 سلاسل، الاولى والتانية والتالتة، على كل واحدة بتشتغلي عليها صدفة من غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل، يعني اشتغلتي اول واحدة وبعدين 4 سلاسل وتاني واحدة وبعدين 4 سلاسل وتالت واحدة. هتكملي الشغل عادي بعد كده، هتشتغلي 4 سلاسل فوق ال4 سلاسل. تمام، وهتدخلي تشتغلي على الصدفة صدفة من غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل. دي كده أول غرزة، هتشتغلي 4 سلاسل وهتشتغلي تاني غرزة كلاستر، كده عمودين 3
4. هتاخدي ال5 لفات مع بعض وهتفضلي تكرري. انا مش هكرر معاكي طبعا الجزء ده عشان انت كده عرفتيه خلاص. انت هتفضلي تكرري جوه كل 4 سلاسل هتشتغلي الصدفه، وهتسيبي ال4 سلاسل دول عشان دول هيبقوا ماشيين فوق بعض وهما اللي هيدوكي الشكل اللي في البونشو. تمام، هتفضلي ماشيه كده وعند ما توصلي عند العلامه هتشتغلي جوه كل 3 سلاسل صدفه، بين الصدفه والصدفه 4 سلاسل، يعني هتشتغلي الجزء ده من الناحيه التانية، وهاجي اقفل معاكي السطر في الاخر. بعد ما اشتغلنا السطر كله خلاص ووصلنا للاخر، اشتغلنا 4 سلاسل، هندخل جوه ال4 سلاسل وهنقفل بمنزلقه. كده انت كررتي الجزء ده في الناحيه التانية فاعطاكي شكل المثلث اللي انت شايفاه ده. تمام. هنا الغرزه عباره عن تكرار لسطرين بس، هما دول السطرين اللي هيتكرروا معاكي، وفي كل سطرين لما هتيجي تعدي هتلاقي زاد معاكي 4 صدفات، 2 من الناحيه دي و2 من الناحيه التانية، وده بيخلي ان الجزء ده عندك بيزيد من الجنب ده صدفتين ومن الجنب ده صدفتين. يعني احنا هنا كان عندي 8 صدفات بقوا 10 قبل العلامه. انت هنا هتشتغلي وهتيجي هتكرري السطر ده هنا، يعني هتيجي عند هتسيبي اول واحده وهتدخلي على التانية هتزودي فيها وهتشتغلي على التالتة عادي. انت عشان ما تتلخبطيش حاجه من الاتنين، يا اما تبقي عارفه ان انت هتشتغلي على تاني صدفه، يعني هتبصي على السطر اللي قبله اللي هو فيه 4 صدفات وتشتغلي على تاني صدفه منهم. تمام، 4 غرز كلاستر وهتشتغلي على تاني صدفه، يا اما هتشيلي العلامه عشان ما تتلخبطيش في كل سطر. ده لو انت مش هتبقي مركزه يعني، وهتبصي على السطر اللي قبله وهتدخلي وهتعملي العلامه هنا. هتعملي العلامه هنا عشان ما تتلخبطيش، عشان تدخلي على طول هنا وتشتغلي 4 غرز كلاستر بينهم بين كل غرزه وغرزه 4 سلاسل. تمام، يعني احنا هنسيبه الاولى وهنشتغل في الثانيه. كل ما هتكبري ما هيكبر معاكي هتزيد معاكي واحده. يعني احنا هنا في اول السطر كنا شغالين على طول كده الزياده، في السطر اللي جاي ده هتشتغلي صدفه وبعدين تشتغلي الزياده، بعد سطرين هتشتغلي صدفتين وبعدين تشتغلي الزياده. فعشان ما تتلخبطيش ممكن تعلمي كل سطر تطلعي كده بالعلامه وتحطيها على تاني صدفه من الصدفات اللي زادت معاكي. تمام، بالشكل ده. وطبعا هتحطيها من الجنبين يعني عشان ما تلخبطيش برضو. هترتفعي هنا بقى في اول السطر 4 سلاسل، وهنا هتشتغلي فوق الصدفه على طول جوه ال4 سلاسل هتشتغلي صدفه من 4 اعمده غرزه كلاستر اللي هي غرزه الكلاستر يعني. فانت هتعملي 3 اعمده عشان اول السطر بنعمل 3 اعمده وال4 سلاسل بيعتبروا عمود. تشتغلي 4 سلاسل، هتاخدي لفتين على الابره وهتعملي غرزه الكلاستر التانية. تمام كده، دي اول غرزه كلاستر عندك، دي اللي زادت معاكي. هتشتغلي 4 سلاسل وهنا هتاخدي لفتين على الابره وهتدخلي جوه الصدفه التانية. تمام، وهتشتغلي جواها 4 غرز كلاستر بين كل غرزه وغرزه 4 سلاسل، يعني هتكرري اول سطر عندك في التزويد. هتدخلي كده وهتشتغلي تاني غرزه كلاستر، معلش اسفه. هتشتغلي 4 اعمده كده، ده التالت وده الرابع، ده كده اول غرزة كلاستر. هتعملي 4 سلاسل وهتشتغلي التانية، اول عمود، تاني عمود، تالت عمود، بتسيبي من كل عمود لفة كده. هنعمل الرابع، يبقى كده اشتغلنا غرزتين كلاستر. هنكرر ده فهنشتغل التالتة. الاول هتعملي 4 سلاسل، هتاخدي لفتين على الابرة وهتدخلي تشتغلي التالتة كده، اول عمود، التاني، التالت، الرابع، كده بقوا 3 غرز كلاستر. هتوسعي كده عشان تشتغلي جوه السلاسل وانت مستريحه. تعملي في الاول 4 سلاسل وهتاخدي لفتين على الابره وتشتغلي رابع غرزه كلاستر كده، 3 كده 4 و4 سلاسل 1 2 3 4 كده زي ما انت شايفه كده. اتكرري السطر ده، كررتيه بس زادت معاكي غرزه كلاستر من صدفه من هنا وصدفه من هنا.
هتشتغلي 4 سلاسل، وهنا هتعدي من فوق ال4 سلاسل وهتشتغلي عادي بقى خلاص. على كل 4 سلاسل هتدخلي وتشتغلي صدفة من غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل. دي اول واحدة، تشتغلي 4 سلاسل وتشتغلي التانية، كده تالت عمود، كده الرابع. كده اشتغلتي غرزة كلاستر وبعدين 4 سلاسل وغرزة كلاستر. هتشتغلي 4 سلاسل وهتشتغلي على كل 4 سلاسل هتدخلي جواهم تشتغلي الصدف، وهتكملي هتفضلي ماشية كده بنفس الطريقة جوه كل 4 سلاسل صدفة. وفي الاخر خالص هتيجي عند الزيادة، عندما هتيجي عند الزيادة هتغيري العلامة او هتبقي عارفة ان انت بتشتغلي فوق تاني صدفة. يعني عندك 1 2 3 هتشتغلي الزيادة جوه التانية. تمام كده، اللي هما 4 غرز كلاستر بين كل غرزة وغرزة 4 سلاسل، يعني هتكرري الجزء ده. تمام. بعد كده هتكرري برضو الصدفات، وهنيجي في اخر السطر نقفل مع بعض. اخر السطر بعد ما اشتغلتي 4 سلاسل هتدخلي جوه ال4 سلاسل وهتقفلي بمنزلقة. تمام. ده كده هيبقى شكل السطر عندك، وده كده هيبقى شكل البونشو. بدأ يديكي شكل المثلث اللي انت شايفاه، وكل ما هتزودي هيديكي شكل مثلث اكتر. هنا احنا هنكرر مع بعض السطر التاني اللي بعد كده انت خلاص هتعرفي انك هتكرري سطرين، بس انا هنا هكرره معاكي عشان تعرفي ان انت بعد كده السطر هيترحل معاكي. يعني الزيادة هنا كانت معاكي في اول السطر، بعد كده اترحلت بقت بعد صدفة، بعد كده في كل سطر هتترحل معاكي صدفة. يعني بعد كده بداية السطر عند التزويد ممكن يبقى وصل ان انت تشتغلي 4 صدفات 5 صدفات وبعدين تلاقي التزويد. يعني عشان كده انا بقولك ما تتلخبطيش وتخلي العلامة قدامك عشان ما تضطريش ان انت تعملي تزويد في حتة ويطلع معاكي الشغل مش مظبوط. تمام. فانت هنا هترتفعي 4 سلاسل وهتشتغلي اول غرزة كلاستر، يعني هتشتغلي 3 أعمدة بس من غرزة الكلاستر، والأربع سلاسل بتعتبر الرابعة، وأربع سلاسل وهتشتغلي غرزة الكلاستر التانية في نفس المكان جوه الأربع سلاسل. تمام. انتي هنا هتشتغلي 4 سلاسل اللي هم هيبقوا فوق الأربع سلاسل، 1 2 3 4. لكن هنا مش بتشتغلي مش بتسيبي 4 سلاسل زي ما هتسيبي هنا. يعني انتي هنا هتسيبي ال4 سلاسل دول وهتدخلي هتاخدي لفتين على الإبرة وهتشتغلي أول غرزة كلاستر. تمام. لكن ال4 سلاسل دول ال3 دول بتشتغلي جواهم وبينهم 4 سلاسل. يعني تشتغلي أول صدفة كده، احنا بنشتغل في أول غرزة كلاستر من الصدفة، وبعدين هنقفلها ونشتغل 4 سلاسل، وهتدخلي تعملي غرزة الكلاستر التانية في نفس المكان عشان تكملي الصدفة اللي هي عبارة عن غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل. تمام. انتي هنا بتسيبي ال4 سلاسل دول تشتغلي كده 4 سلاسل فوق ال4 سلاسل، اما على التلات 4 سلاسل دول بتشتغلي 4 سلاسل، لكن ما بتسيبيش ال4 سلاسل، بتدخلي جواهم عشان ده اللي بيجيب معاكي التزويد في السطور اللي جاي. هتشتغلي اول غرزة كلاستر، تمام، وبعدين 4 سلاسل وتاني غرزة كلاستر في نفس المكان. بالشكل ده. تمام. يبقى انت اشتغلتي على اول 4 سلاسل وبعدين 4 سلاسل واشتغلتي على تاني 4 سلاسل على طول، ما فوتيش، ما عملتيش زي هنا كده وفوتي ورحتي اشتغلتي على بعدها، لا انت اشتغلتي جوه ال4 سلاسل رقم 2. هتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4، وبرضو هتروحي على ال4 سلاسل اللي بعدهم على طول وهتشتغلي جواهم صدفة من غرزتين كلاستر بينهم 4 سلاسل كده. اول غرزة كلاستر 4 سلاسل وتاني غرزة كلاستر،
تشتغلي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود، رابع عمود، وهتقفلي. تمام، بقت كده زي ما انت شايفه كده. ده السطر التاني اللي بيتكرر معاكي. بعد كده هتكملي الصدفات، هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهتعدي من فوق ال4 سلاسل وهتروحي على الصدفه اللي بعدها. يعني انت ما بتعديش على ال4 سلاسل اللي فوق التزويد، اللي هما بيبقوا بين كل غرزة كلاستر وغرزة كلاستر في 4 سلاسل متكررين. ال4 سلاسل 3 مرات، انت بتشتغلي الصدفات على ال4 سلاسل التالتة، وده اللي بيديك الشكل اللي هتشوفيه دلوقتي. تمام كده اشتغلنا الصدف. انت بقى لما بتشتغلي بالمنظر اللي احنا اشتغلنا بيه بيتفرع عندك. كل ما بتزودي هنا تفرع زي ما انت شايفه كده، بعد كده هيتفرع كده، بعد كده هنا هتتفرع وهيديك الشكل اللي في البونشو اللي انت شفتيه في اول الفيديو. هتكرري من اول ما اشتغلنا كده، هتكرري 4 سلاسل وهتعملي الصدفه جوه ال4 سلاسل بتوع الصدفه لحد ما توصلي للناحيه التانية. هنا كده هتعملي نفس اللي اشتغلناه في الجنب ده. تمام، وهنيجي نقفل مع بعض السطر في الاخر. اخر السطر بعد ما اشتغلتي 4 سلاسل هتدخلي وهتقفلي بمنزلق. تمام كده انت عرفتي خلاص السطرين اللي هتكرريهم، اللي هما السطر اللي فيه 4 غرز كلاستر بين كل غرزه وغرزه 3 سلاسل، والسطر اللي هو فيه هتشتغلي جوه ال4 سلاسل 3 صدفات بنفس الطريقه. اول صدفه وبعدها 4 سلاسل، وفي ال4 سلاسل اللي بعدهم بنفس الشكل ده. ولازم تعرفي ان في كل اول سطر هيترحل معاكي صدفه، يعني بعد ما تكرري سطرين هيترحل معاكي صدفه عشان توصلي للزياده. يعني هنا في السطر اللي جاي هتشتغلي صدفه، وبعدين هتشتغلي صدفه 4 سلاسل، وهنا هتزودي. تمام، بعد ما كنتي بتشتغلي تحت هنا اشتغلتي صدفه واحده وبعدين زودتي، وقبلها ما اشتغلتيش خالص صدفه قبلها. في السطور اللي جايه كل سطرين هيزيد معاكي صدفه، عشان كده لازم تعرفي الزياده هتبقى معاكي فوق تاني 4 سلاسل. لازم تاخدي بالك يا اما تغيري العلامه. هتفضلي تكرري بالشكل ده لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه، وهرجع اقفل معاكي الف حوالين الرقبه بغرزه هتشوفيها دلوقتي. بعد ما بتفضلي شغاله لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه، هتيجي على الرقبه وهنشتغل حواليها عمود امامي وعمود خلفي بالطريقه اللي هتشوفيها دلوقتي. هتجيبي لون تاني من الخيط او زي ما انت عايزه، لو بنفس اللون، وهتدخلي على اي عمود هنا كده، وهتدخلي عقدة البداية وهترتفعي سلسلتين 1 2، وهتاخدي لفة على الإبرة وهتدخلي على أول عمود يقابلك هتشتغلي عليه عمود أمامي. يعني هتدخلي جوه العمود كده، مش فوقيه، هتدخلي جواه، يعني هتلفي من وراه كده، ده اسمه عمود أمامي. وهتدخلي تشتغلي 2 عمود أمامي، 1 وعلى العمود اللي بعده 1. هتدخلي من ورا العمود كده، تخلي الإبرة ورا العمود وتسحبي الخيط، ده اسمه كده عمود أمامي. وبعد كده هتعملي 2 عمود خلفي، هتاخدي لفه على الابره وهتخلي الابره قدام الشغل، يبقى ده كده اسمه عمود خلفي. هتسحبي الخيط وهتعملي 2 عمود خلفي، 1 كده، هتاخدي لفه على الابره وتدخلي بنفس الطريقه كده، ده عمود خلفي. هتشتغلي عمود خلفي، يبقى كده اشتغلتي 2 امامي و2 خلفي. هتفضلي شغاله على الجزء ده كله 2 عمود امامي جنب بعض، وبعدين 2 عمود خلفي جنب بعض. يعني على كل عمود هتشتغلي عمود امامي 2 جنب بعض، وبعدين عمود خلفي 2 جنب بعض، وهتفضلي مكمله كده 2 عمود امامي و2 عمود خلفي لحد اخر السطر. ده كده هيبقى الشكل عندك بعد ما بتلفي اول سطر فوق في الداير. تمام، اخر السطر هتدخلي على السلسلتين وهتقفلي بمنزلقه، وهنا هترتفعي برضو سلسلتين وهتاخدي لفه على الابره، وعلى كل عمود من الامامي هتعملي عمود امامي. يعني فوق العمود الامامي هتعملي عمود امامي. كده عملتي 2 عمود امامي، 1 على الاول و1 على التاني. هتروحي على الخلفي وهتعملي عمودين خلفي، 1 على الاولاني و1 على التاني، وهتمشي السطر كله معاكي عمودين امامي 1 2 وعمودين خلفي 1 2.
هتروحي على الامامي، هتدخلي من ورا كده وهتعملي عليه عمود امامي، وعلى الامامي اللي جنبه عمود امامي، وعلى الخلفي هتشتغلي 2 عمود خلفي على كل عمود عمود، 1 2، وهتكملي بالطريقه دي كده لحد اخر السطر، وهتفضلي تكرري كده فوق العمود الامامي عمود امامي، وفوق الخلفي عمود خلفي، يعني هتمشيها 2 امامي و2 خلفي، تفضلي تكرري لحد ما توصلي لطول الرقبه اللي انت عايزاه. واهم حاجه تراعي ان كل ما بيطلع بتضيق معاكي، فتراعي ان انت عند المقاس اللي انت عايزاه توقفي الشغل، يعني ما تفضليش تكرري وفي الاخر تلاقي الرقبه ضاقت منك، فانت هتفضلي تكرري كده لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه. كده انا اشتغلت 4 سطور عشان ما يضيقش معايا. انت هتشتغلي لحد الطول اللي انت عايزاه، اهم حاجه تراعي ان هو ما يضيقش معاكي، يعني متفضليش تزودي وفي الاخر تلاقي الرقبه ضاقت منك. انا هنا هوريكي ازاي تركبي شراشيب لو حبيتي تركبي شراشيب للبونشو. عشان تركبي الشراشيب بتجيبي حته خيط بتقصيها بالمقاس اللي انت عايزاه حسب طول الشرشوبه وحسب ما انت هتتنيها، يعني بتشوفي مثلا طول الشرشوبه قد كده، تمام، بتتنيه على 6 على 8، وبعدين بتشوفي طولها قد ايه وبتقصي كذا واحده على الاساس ده. يعني لو طلعت عندك هنا مثلا محتاجه 40 شرشوبه بتقصي 40 بطول نفس الفتله. بعد كده بتتنيها تاني، يعني انا كده هتنيها اهو، تمام، بقت متنيه على 4، وبعدين هتنيها كده وهركبها. بتركبيها ازاي؟ بتجيبي الابره بتدخليها كده، تمام، وتخلي الفتله قصادك كده، وبعدين بتسحبي وتروحي جايه مدخلاهم كلهم كده الفتلات كده بالابره، تمام، وبعدين بتسحبي الخيط ده كده اللي بيخلي قدامك الجزء ده اللي هو بارز ده. اما لو ركبتيها بالمشقلب هيطلع الظهر بالشكل ده، هيطلع الوش عندك هو اللي ده، فانت هتركبيها بنفس الطريقه اللي انا ركبتها بيها. وبعد كده بتظبطيه كده وبتقصي بنفس الطول بتاع بعض، يعني بتركبيهم كده وتشوفي الشيل معاكي بنفس الشكل كده، وبعدين تبتدي تقصي كده عشان يطلعوا بنفس الطول، يعني مش هيطلعوا معاكي هما كلهم طول واحد، لا هيطلعوا معاكي مدرجين، تمام كده. كده انا خلصت معاكي طريقه البونشو، يا رب الشرح يكون كان واضح ليكي وان شاء الله تنفذيه، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.